تكوني انت هالة بنته لألبير اليهودي؟ أنا هالة بنته لألبير اليهودي. يهودية؟ من يهود الشام السورية. بس بعرف انه عايش. هلا عم تقلي انه عايش؟ بنمشي بيتنا. انا جايب معي جايب معي جايب معي جايب معي ما في بيت ما كان فيه ياسمين وما كان فيه نارية واستبداد وزينون. نبيل حنا بشارع. بتعرف شي حدا يقلنا عنه شي خبر؟ ليكون استشهد. الذاكرة هي الشوارع، الحارات، هي البيوت، هي المحلات، هي الشجر. عم صارت غارة إسرائيلية ومن وقتها ما عاد شفته. حاسة حالي هي أول مرة عم شم هوا من 20 سنة.